السلام عليكم، مرحبا بكم. هذا الفيديو الثاني في الدرس نتاعنا دي بول جينيراتور، والسيونس هذه تيتر نتاعها اسوسياسيون دي جينيراتور. باهي البارتي الاولى راني هبطتها، واضح، اللي هي دي بول جينيراتور، وقرانا فيها البوان دو فونكسيونمون. في الفيديو الاول هبطوا اللي هي البارتي 1، باش تلقوا تحت اللين تاع الفيديو هذا، واضح. دونك الدرس نتاعنا تاع دي بول جينيراتور مقسمته لدو بارتي. Donc aujourd'hui on va étudier l'association des générateurs. عندنا 3 cas: association en série, association en parallèle, association en opposition. نفس الشيء كما قرأنا المرة اللي فاتت في l'association تاع résistor. Tout d'abord on va commencer par l'association en série. Par exemple ناخذ الكا le plus simple، ناخذ 2 générateurs في السيركوي نتاعنا. الجينيراتور نتاعنا هذا الأول اللي هو عنده force électromotrice E1 و résistance interne R1. الجينيراتور الثاني عنده force électromotrice E2 و عنده résistance interne par exemple سماها R2. هذه 2 واضح. باهي اون سيري يعني يتحطوا بنفس الشكل. قاعدين تفهموا فيها ولا؟ باهي نجو نصورهم لهنا باش نفهموا على شنو قاعدين نحكوا. هذا الجينيراتور الاول، يعني كيما صورت الجينيراتور الاول نصور الجينيراتور الثاني، واضح. هذه بورن بوزيتيف وهذه نيجاتيف، وهذه بورن بوزيتيف وهذه نيجاتيف، يعني لي بورن يكونوا المقابلين بعضهم يكونوا معناتها عكس بعضهم في الريزيستور في الجينيراتور اون سيري، واضح. مثلا هنا عندنا موان يقابلها بوزيتيف في الجينيراتور الاخر، مثلا هنا موان يقابلها كي تسكر السيركوي لو بليس تاع الجينيراتور الاخر، واضح. كما قلنا هنا عندنا E1 R1 وهنا E2 R2. سي كلير؟ باهي لي دو جينيراتور هذوما ايكيفالون ا ان سول جينيراتور، عباره باش نعجنوهم بزوج مع بعضهم ونخرجوا منهم جينيراتور واحد، واضح. دونك هذوما ايكيفالون الثلاثه شرط يعني ايكيفالون ا ان سول جينيراتور، واضح. باهي الجينيراتور هذا يكون هاك، عنده فورس الكتروموتريس E وعنده ريزيستانس انترن R، واضح. نجمو نسموها زادا E équivalent et R équivalent، واضح. باهي دونك هنا واش عندنا هنا؟ هذه عندنا هذه تونسيون U1 وهذه تونسيون باش نسميها U2، واضح. هذه U1 وهذه U2، ولهنا تونسيون هذه باش نسميها تونسيون U، هذه واضح. هذه باش نسميها U. باهي كي نابليك انا ها هاي تونسيون، ها هذه U1 هذه U2 والزوز يعطونا تونسيون U اللي هي تمثل معناتها لاسوسياسيون دو دو جينيراتور. باهي يعني U تساوي U1 بلس U2. كي تابليك اللوا دي ماي لهنا تعمل لك سونس اربيترير تعطيك U est égal U1 بلس U2، واضح. دونك هنا اش نكتبو دابري اللوا دي ماي، عندنا U تونسيون U au borne de générateur عنده force électromotrice E et R، يعني l'équivalent égal U1 plus U2، واضح. باهي توا احنا هذه U au borne d'un générateur réel بالطبيعة est égal E moins R fois I. هذه الوا دوم قريناها في السيونس اللي فاتت، ذكرتوها ولا؟ باهي عندنا U تساوي تساوي E يعني التونسيون الكبيرة موان R فوا I. باهي U1 تساوي E1 موان R1 فوا I. I تتعدى بيناتهم، واضح. هاي
هذه هي الإي تدخل من هنا. واضح؟ باهي، عندنا U2 est égal U2 moins R2 fois I. باهي، هذه الرولاسيون نيميرو 1. باهي، الرولاسيون نيميرو 1 شنو باش تعطينا؟ باش نعوضو الأو هذه اللي هي هذه بالفالور نتاعها، والأو 1 نعوضوها بهذه، والأو 2 نعوضوها بهذه. تو سامبلومون. دونك اشنو تحصلوا؟ تحصلوا E moins R fois I est égal à E1 moins R1 fois I plus E2 moins R2 fois I. باهي، تو قاعدين نتبعوا فيه وتفهموا ولا لا؟ باهي، اش باش نعمل تو انا؟ الجماعة اللي كيف باش نحطهم بحذا بعضها. عندي هنا E1 و2 نحطهم بحذا بعضها، وعندك هذه نحطها بحذا هذه. باهي، دونك عندنا E1 plus E2 نحطها entre parenthèses et moins شنو؟ moins R1 plus R2 fois I. يعني R1 كي تحل هذه كي تعاود تحلها هكا باش تعطيك moins R1 I moins R2 I. واضح؟ باهي، وهذه نكتبوها هكا E moins R fois I. باهي، اش نقولو هنا؟ نقولو par identification. واش معناها par identification؟ يعني بالتشابه، يعني كل ترم يشبه الترم نحطوه يساوي ليه. باهي، par exemple لهنا اش نلاحظو؟ عندنا هنا E وهنا عندنا E، عندنا هنا موان، عندنا هنا موان، عندنا هنا R وعندنا هنا R، عندنا هنا I وعندنا هنا I. اش نلاحظو؟ نلاحظو par identification que E est égal E1 plus E2 et R est égal R1 plus R2. تري سامبل ما فيها حتى شيء. هذه تساوي هذه، وعندك الترم R يساوي هذه. واضح؟ هذه معناتها الحالة الأولى، معناتها في لاسوسياسيون اون سيري. باهي، كي يبدا عندنا كيما نقولو نحنا برشا، معناتها ان جينيراتور اون سيري. دونك par exemple si on a un générateur en série معناتها 50 100 جينيراتور. واضح؟ مثلا عندنا هكا. باهي، عندنا هنا هذه E1 R1 E2 R2 اكسيتيرا. انا باش نبقى نكتبهم الكل. دونك هذوما الكل راهم équivalent، ولا تحب تكتبهم غادي équivalent un seul générateur. واضح؟ الجينيراتور هذا راهو de tension électromotrice ولا force électromotrice E et de résistance interne R، ولا نكتبوه E équivalente ولا R équivalent. واضح؟ لازم تكتبها حتى من هنا، ما عندناش معاها حتى مشكل. واضح؟ باهي، هنا عندنا E و R. باهي، دونك هنا اش نجم نكتب؟ نكتب اللي E اللي هي نفسها E équivalent، خاطر بارفوا في الكتب يكتبوه équivalent، est égal à E1 plus E2 plus E3 plus En، خاطر نحنا عندنا N جينيراتور اون سيري. واضح؟ يعني الفالور دو N كل مرة تبدلو بعدد. أول مرة N تاخذ 1 N يديغال 2، مثلا عندك N يديغال 5 N par exemple يديغال 5. دونك انت عندك 5 جينيراتور، دونك تاخذ تولي عندك E1 وعندك E2 plus E3 plus E4 plus E5. نفس الشيء مع الريزيستانس. باهي،
الريزيستانس انترن اللي هي نفس R équivalent est égal R1 plus R2 plus R3 plus Rn. واضح؟ هذه بوزيتيف وهذه نيجاتيف، بوزيتيف نيجاتيف، سكلير هذا الكولون اي. واضح؟ دونك هكا نكملوا البارتي الاولى، نتعدوا توا للبارتي الثانيه اللي هي لاسوسياسيون اون باراليل. باهي نشوفوا هنا كو لي دو جينيراتور اي اون باراليل. باهي كيفاش نعرفهم اون باراليل؟ نلقى بيناتهم دو نو اللي هي النو ا والنو بي. واضح؟ ونلقاهم معناتها مصورين بنفس الشكل كما نشوفوا لهنا ولهنا. سكلير عندنا هنا النو. اش معناها نو؟ عقد اللي هي قريتوها في الثمن الاساسي. العقدة هي التقاء معناتها أقل شيء 3 أسلاك. هذا السلك 2 3 السلك 2 3. واضح ولا؟ رونكونتري دو 3 برونش قريتوها زادة في بريمير اني سكوندير. واضح؟ دونك إذا كان عندنا عقدين دو جينيراتور كي هكا راهم اسوسياسيون نتاعهم اي اون باراليل. سكلير على عكس لاسوسياسيون نتاع اون سيري اللي تلقى الواحد في جرة واحد تلقاهم عندهم معناتها موجودين في ماي واحدة. سكلير الحوايج اللي قلتوها من الأول مش لازم معناتها نضيعوا برشا وقت نرجعوا ليه. باهي قلنا عندنا دو جينيراتور اون باراليل، ليكيفالون تاعهم كي نعجنوهم مع بعضهم يعطونا جينيراتور هذا بالروز. دونك عنده تونسيون او اي ريزيستانس انترن ار. باهي في الكا هذيا باش ناخدو الفورس الكتروموتريس تاع الجينيراتور الأول اللي هو O1 est égal la force électromotrice du deuxième générateur اللي هو E2 est égal la force électromotrice تاع الجينيراتور الكبير. شنو يبقى الاختلاف؟ يبقى في الاختلاف ديما في الانتونسيتي اللي باش تتعدى على الجينيراتور 1 اللي هي E1 والانتونسيتي باش تعدى على الجينيراتور بالنسبة للثاني هي E2 وديفيرونس زادة في الريزيستانس انترن عندنا R1 و R2 et M. باهي أول حاجة ارتحنا منها قلنا راهي E اللي هي E équivalent est égal E1 est égal E2. دونك المشكلة تحلت تاع الفورس الكتروموتريس. دونك اش مازال باش نلوجو على ريزيستانس انترن. واضح؟ باهي اش عندنا؟ عندنا هذا عنده تونسيون يو ا بي. الجينيراتور هذا عنده تونسيون الكبير هذا اللي لقيناه في الاخر عنده تونسيون UAB. واضح؟ باهي التونسيون UAB هذه كوا تيغال UAB est égal E moins R fois I. طبقت الوا دو ما ثم حتى شيء. واضح؟ باهي UAB ها هي UAB هي نفسها هذه. UAB est égal tension aux bornes de E2 est égal tension aux bornes de 1 يعني générateur E1 égale tension aux bornes du générateur E2. كي تابليكي اللوا دي ماي تلقاه كيف كيف. واضح؟ باهي فهمتوا ولا؟ باهي ها باش نفهمك. مثلا هذيا مو هذا ايسونس دو كورون مثلا E1. باهي هذه تونسيون U1 والتونسيون الأخرى au borne de générateur الثاني مثلا باش نسميها U2. باهي نابليكي اللوا دي ماي هاكا لهنا باش تعطيك moins U2 plus U1 est égal à 0. يعني U1 تساوي U2 اللي نحن باش نسموها UAB. تري سامبل ما فيها حتى شيء ما تعقدوهاش. واضح؟ دونك كيما قلنا UAB est égal E moins R fois I est égal اللي هي U1 اللي هي U2 اللي هي UAB est égal E1 moins R1 fois I1 est égal E2 moins R2 fois I2. واضح؟ est égal E moins R1 كما قلنا E1 est égal E2 est égal E moins R1 I1 est égal E moins R2 I2. واضح؟ شوف راني كنت نجم نعطيكم القاعدة ديريكت. واضح؟ كيما محطوطة في الكتاب من غير ما نعمل لكم ديمونستراسيون. أما راك باش تبقى مبهم في مخك معناتها تحفظ القاعدة معناتها تسمح لي بستوقية
دونك من بعد راح في لي زيكزارسيس تحبس يلزمك تعرف القاعده كيفاه جات. اذا كان ما تعرفهاش كيفاش جات راك من بعد تدخل بعضها. واضح؟ سبحان الله نسيت القاعده، تولي تابليك الوا دي ماي والوا دي نو وتلوج عليهم تلقاه. والحفاظ ما ننصحكمش به، اذا كان حفظت القاعده ديريكت راك مش باش تفهم، يلزمك تعمل ديمونستراسيون للقاعده وحدك تفهمها، فهمتني؟ باش تحفظها معناتها تحفظ في مخك ديريكت. واضح؟ ولا مجال للمقارنه بين واحد حافظ وواحد فاهم. سكلير؟ نابليكي تو لوا دي نو في النقطة أ. واش عندنا في النقطة أ؟ عندنا إي تساوي إي أن بلس إي دو. سكلير تكتبو دابري لا لوا دي نو اون بوان أ. اش عندنا في البوان أ؟ عندنا اللي إي est égal à I1 plus I2. واضح؟ باهي الإي هذه خرجها من هنا. واضح؟ والاي ان خرجها من هنا خاطر هذه تساوي يو بي، والاي دو نخرجها من هنا. تري سامبل ما فيها حتى شيء. واضح؟ باهي تبعوا معايا. عندنا يو بي شنو تساوي يو؟ تساوي او موان ار فوا اي. باهي دونك اش تعطيني هذه؟ عندك يو بي تجي غادي موان ار فوا اي تمشي من هنا واش تولي؟ ار فوا اي إيتيغال او موان يو بي. باهي كي نقسم من هنا سور ار ومن هنا سور ال بدل حتى شي سامبليفيكاسيون. دونك اش يبقى عندنا؟ تبقى عندنا كو اي est égal E moins UAB sur R. باهي sur R c'est clair. باهي نطبق نفس الشيء الخدمة اللي خدمتها هذه على E moins R1 E1 et E moins R2 E2 باش تطلع E1 وحدة و E2 وحدة. واضح؟ دونك E1 تساوي E1 اللي هي E moins UAB sur R1 et U2 est égal E moins UAB sur R2. واضح؟ باهي نرجعو لك القاعدة نتاع لوا دي نو اللي هي I تيغال I1 بلس I2 باش نعوض الإي هذه بالإكسبرسيون نتاعها والإي هذه بالإكسبرسيون نتاعها والإي هذه بالإكسبرسيون نتاعها جبناها بقالب. دونك اش يولي عندنا؟ تولي عندنا E moins UAB sur R est égal E moins UAB sur R1 plus E moins UAB sur R2. يا حبذا الفيديو هذا تعاودوه برشا مرات والخدمة اللي خدمتها تعاودوها برشا مرات باش معناتها تفهموها وتشدوها في مخيخك. يسيفي بدك تحفظ القواعد هكاك تلبس فيها في مخك كاينة فارغة، ما ننصحكمش به. باهي دونك هذه أنا باش نحل كيف باش تولي هذه موي او موان او هذه. استنى هذه واش تعطينا؟ هي او موان او بي فوا ان سور ار. متبدل حتى شي. سي كلير؟ باهي اش تساوي هذه؟ تساوي او سور ار ان موان او بي سور ار ان ما عملت حتى شي بلس او sur R2 moins UAB sur R2. واضح؟ باهي تبعوا شوي. تساوي اش باش نعمل توني؟ هذوما باش نحطهم حذا بعض باش نعمل لهم عملية تزاوج. هذوما نحطهم نسميهم بحذا بعض وهذوما نسميهم بحذا بعض. تري سامبل حاجة فارغة فيها حتى شي. واضح؟ اشنو باش تحصلوا؟ دونك باش تحصلوا الحاجة بيها est égal E sur R1 plus E sur R2 moins UAB sur R1 moins
UAB sur R2. واضح؟ باهي هنا تساوي E نخرجو E en facteur 1 sur R1 plus 1 sur R2. باهي هنا نخرجو moins UAB en facteur تولي 1 sur R1 plus 1 sur R2. تري سامبل. باهي اش نلاحظو هنا؟ نلاحظو اللي هذا نجمو خرجوه الترم هذا عبارة إكس نجمو خرجوه أون فاكتور. واضح؟ دونك عشنو باش نتحصلو؟ تساوي عندك هاذيك أو موان أو أ بي فاكتور 1 sur R1 plus 1 sur R2. واضح؟ وهذه هي نفسها ما تساوي هكذا. نعاودو نكتبوها لهنا E moins UAB fois 1 sur R. باهي par identification لو تيرم عندنا هنا E وهنا عندنا E. عندنا هنا موان هنا عندنا موان. عندنا هنا UAB عندنا هنا UAB يعني بالتشابه. واضح؟ ساكرو بارونتيز تاعنا ساكرو بارونتيز تاعنا اش بقى عندنا؟ بقى عندنا 1 sur R يساوي هذه كل 1 sur R1 plus 1 sur R2 وتو نجمنا نتحصلو على الريزيستانس ايكيفالونت انترن تاع الجينيراتور الكبير اللي هو لاجين نتاعها. واضح؟ دونك 1 sur R اللي هي 1 sur R équivalent تساوي 1 sur R1 plus 1 sur R2. واضح؟ اللي هي نوحدو لها المقامات تعطيك R1 plus R2 على R1 fois R2. واضح؟ دونك R équivalent شنو تساوي؟ R équivalent تاع المقلوب يعني تاع المقلوب تاع الترم الآخر. دونك تعطيك R1 fois R2 plus على R1 plus R2. واضح؟ وهكا نجمنا نخدمو الخدمة نتاعنا بسهولة. سكلير؟ تو نتعدو نشوفو كا si on a plusieurs générateurs en parallèle, c'est-à-dire n générateurs en parallèle tel que n en entier. واضح؟ تبعو معايا. باهي نشوفو الكا وقت يبدا عندنا n générateur en parallèle associé en parallèle يعني هنا عندنا plusieurs générateurs 3 بوان يعني معناتها مازالت نجم تعمل أكثر من المصورو أنا. دونك كيما تفهمنا ديما في l'association en parallèle force électromotrice يعني الاف او ام تاع الجينيراتور اللي باش نلقوه معناتها الريزلتون. هذا ريزلتون ان جينيراتور. واش عنده الجينيراتور هذا؟ عنده طونسيون عنده فورس الكتروموتريس او ولا او ايكيفالون وعنده ريزيستانس انترن بيتي تير. واضح؟ دونك تالك هنا عندنا الاو est égal E1 est égal E2 est égal En. واضح؟ باهي ديما الفورس الكتروموتريس في لاسوسياسيون اون باراليل ما عنديش معها حتى بروبليم. باهي تو باش نشوفو الريزيستانس ايكيفالون نفس الشيء كي عندك 2 ولا عندك حتى 50. 1 sur R équivalent اللي هي 1 sur R est égal 1 sur R1 plus 1 sur R2 plus 1 sur R3 plus 1 حل تحبس في النمبر المعين تاعك 1 sur Rn. واضح؟ هكا نكملو البارتي الثاني ونتعدو للتروازيام كا اللي هي لاسوسياسيون اون اوبوزيسيون. تبعو معايا. باهي نكملو تروازيام بارتي لاسوسياسيون دي جينيراتور اون اوبوزيسيون. عندنا دو جينيراتور. عندنا مثلا هنا جينيراتور E1 عنده فورس الكتروموتريس E1 وريزيستانس انترن R1 والثاني عنده E2 R2. باش نعرفوه اون اوبوزيسيون نعرفوه اون اوبوزيسيون اذا كان لي بورن بحذا بعضهم راهم دو ميم سيني. مثلا هنا عندنا سيني موان وهنا عندنا سيني موان. باغ اكزومبل هنا عندنا سيني بليس وهنا سيني بليس تاع لي دو بول دي ديفيرون جينيراتور. واضح؟ باهي شنو هو الهدف من الدار هذه؟ الهدف منها هو باش نشارجو بطارية. مثلا انت باش تشارجي بطارية في الدار تحط بالطريقة هذه. واضح؟ باهي لهنا
دونك عندنا E1 R1 E2 R2. عندنا الكورون يمشي في السونس هذا مثلا، يمشي في السونس هذا، واحدة منها واضح. عندنا لهنا التونسيون الأولى هذه اللي هي متاع نسموها U1 متاع الجينيراتور الأول، والتونسيون الثانية هذه اللي هي متاع الجينيراتور الثاني، واضح؟ باه ما نسحقوهاش هذه تو. شنو تو باش نعملو؟ باش نلوجو على الفورس الكتروموتريس تاع الجينيراتور ايكيفالون. دونك باهي في الحالة هذه باش ناخدو on suppose que E1 supérieur à E2، يعني الجينيراتور ايكيفالون حطوه حتى من هنا ميهمش، باش يجينا الجينيراتور ايكيفالون باش يجينا هكا، يعني باش ياخد الشكل نتاع الجينيراتور اللي عنده فورس الكتروموتريس الكبيرة. دونك هنا تونسيون E ولا E équivalent والريزيستانس R équivalent. تو نحنا نخدمو في سيركوي عبارة سيركوي اون سيري ديفيرونس كان في سيني موان. دونك هنا E كيفاش طلعوها E تابليكي لوا دي ماي باش تلقى، مابقاوش نعاودو نحكي نفس الحكاية اللي حكيناها قبيلة، باش نلقو E1 موان E2. هذه راهي توجور بوزيتيف خاطر هما في وسط فالور ابسولي. اي R équivalent est égal R1 plus R2. كيف الخدمة خدمناها في الجينيراتور اون سيري، واضح؟ باهي. دونك هنا عندنا الجينيراتور قلنا شفت السوبوزيسيون هذه باش نكملو بها. قلنا لو كان ناخذو E1 supérieur à E2. باهي. دونك E1 هي فورس إلكتروموتريس دو جينيراتور G1، هذه نسميها مثلا G1 وهذه نسميها G2. دونك وال E2 شنو اسم ال E2 ما عادش جينيراتور خاطر الكورون ما عادش باش تعدى من هنا، باش يولي الكورون ديريكت تعدى في السونس هذا، خاطر قلنا الفورس E1 أكبر من فورس E2، والدو جينيراتور اون اوبوزيسيون اللي عنده فورس إلكتروموتريس أكبر هو اللي يمبوزي الكورون نتاعو، هو اللي يفرض الكورون نتاعو، خاطر ما نجموش نلقى الكورون يمشي هكا والكورون يمشي هكا، لازم ديما الكورون في السيركوي يمشي في سونس واحد. دونك G1 عنده فورس إلكتروموتريس E1 أكبر هو باش يفرض الكورون نتاعو. دونك E2 ما عادش فورس إلكتروموتريس ولات فورس كونتر إلكتروموتريس. دونك الجينيراتور هذا G2 ولا ريسبتور أكتيف، عبارة هاك الموتور ولا الإلكتروليزور اللي قريناه المرة اللي فاتت، واضح؟ لو كان العكس E2 supérieur E1 يولي الجينيراتور G1 ريسبتور أكتيف والآخر يولي الفارض، وتولي السونس دو كورون تمشي العكس. سي كلير؟ باهي. دونك هذه او ايكيفالون. هاكا نكونو كملنا تروازيام كا وفهمناها بكدا. ما فهمش حاجه نجم نخلي كومونتير. دونك نزيد نذكركم اللي البارتي الاولى باش تلقوا اللين تحت الفيديو هذا. اذا كان ما لقيتوش اللين اعملوا لي كومونتير تو حط لكم اللين تاع البارتي الاولى تاع الدرس هذا، واضح؟ ما تنساش تعمل جيم. والسلام.